هلا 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 هلا، هذا شعرك باروكه. هلا هلا، اذا ما اخليك مليونير. شلون؟ حبيبي، اعطيني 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 اعطيني. لا، مريض وربك تعبان. اعطيني اعطيني، يلا. آه. انا لقيت علاجك، علاجك اذا بقول لك اياه الحين هو علاجين عندي، عندي لك علاجين بعد الله سبحانه وتعالى، عندي لك علاجين. الاول هذا. شنو هذا؟ شيشة الكترونية تشرب. لا لا، هذا علاجك الاول، وعلاجك الثاني، طالعني، ام ليون شرت لك فيلا بتركيا. شنو شريت لي؟ فعليك بس، ام ليون، شوف قاعد دق، شرت لك فيلا بتركيا. لا يبا. ربع صح؟ ربع دينار، إيه. امسك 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 امسك، ايوه، شوف شوف. لا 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 تسحب، لا تسحب، لا تسحب، لا تسحب، لا تسحبه، لا تسحبه، انطر انطر، شوف ورا كم، شوف ورا كم. ربع دينار. وقدام؟ 10. شوف شوف شوف، انطر انطر، ها، شوف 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 الربع شلون يدش. اي والله. شوف شلون يطلع بداله، شوف شوف شوف. 10 دنانير. شوف، اسحبه اسحبه. اي والله 10. من صدقك انت؟ من صدقك انت؟ هذا الجهاز الجديد. خلاص، صجية والله. اي والله صجيه. ربك. شنو؟ لا اصور؟ لا صبر. إيه، okay، اسف اسف، ان شاء الله ان شاء الله. خالد، تدري هذه شنو؟ شنو؟ شوفها، هذه اي مبلغ لو تحط ربع دينار، تدري ايش كذا تطلع لك عشرات؟ 1000 10. هذه؟ 1000 10. بس انا اقول لك شغله، هذا شنو حكمها؟ هذا اول حكم اذا صادوك، اول حكم تفله. اول حكم تفله. ايه. والحكم الثاني؟ لا ما ادري، انا الحين اعرف اول حكم تفله. لك هذه كم؟ 50 فلس صح؟ تعال داخل خالي يرحم. ليش داخل؟ تعال داخل احسن يا ابوي. يلا يلا يلا، خلاص خلاص. تفضحنا والله العظيم. يلا. شغله مشكلة. يلا يلا امشي، يلا امشي. خالي، بنطلع فلوس؟ يبا فضحتنا خالي، وربك احسن. كم بنطلع؟ يبا ما نبي شيء، خلاص يبا. خالي، شلون جبت الكويت هذا؟ هذا شلون جبت الكويت؟ إيه. شلون انت جيت الكويت؟ مو بطش؟ زين، طلع خياسي والله ما في خياس.